ايوا شنو، يلا نمشيو اصاحبي. القهوة راه غنلقاوها عامرة دابا، راه ما نلقاوش بلاصتنا. الماتش راه قريب يبدا. ما كتسمعش الاذان اصاحبي؟ نوضو نتوضاو بعدا، نمشيو نصليو عاد نمشيو نجلسو في القهوه. ايوا من دابا حنا جالسين في القهوة تماك ونخليو الصلاة حتى نرجعو نصليو اصاحبي. راه الماتش قريب يبدا، راه ما بقات له والو. ساعة بقات له، ساعة كاع وغادي يبدا. ما غنلقاوش بلاصتنا، غنلقاو القهوة عمرات. نرجعو نصليو في خاطرنا. دابا حنا الماتش اللي باقا له ساعة نمشيو لعندو، حنا نتسناوه. وربي اللي دابا خدام تيغوت لينا كينادينا على الاذان كيودن، نسمحو حنا في الصلاة ديالنا ونمشيو نجلسو حنا في القهوه. الساعة باقا الماتش وساعتين ديال الماتش هي 3 السوايع. ايوا ونخليو حنا ربي كيتسنانا 3 السوايع. مزيانه هادي عندك، وما قصدت فيها والو. انا زعما عادي قلت زعما حتى نرجعو نصليو في خاطرنا، نتوضاو في خاطرنا، ونصليو في خاطرنا. نمشيو دابا للقهوة زعما نشدو البليصه ديالنا زعما لقدام، بليصه زوينة. هذه هي النية ديالي، انا ما قصدتش فيها شي حاجة. والمشكل راه هي في هذه النية ديالنا، والنفس ديالنا كتامرنا بالسوء. ان النفس لامارة بالسوء، وابليس لعنه الله هنا فين كيستغل الفرص. واش نسيتي ديك الايه الكريمة اللي الله عز وجل تيقول فيها فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون؟ واحد الايه كريمة تيقول لك ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، يعني عندها واحد الوقت ديالها ما خصناش نعطلوه عليها. شوف اخي، نمشيو نصليو ومن تما نمشيو للقهوة. بغيتي تمشي اخويا سير، الله يعرضك السلامة. لا لا خويا ما غاديش نمشي، راه خويا ديك السطيله نمشي نتوضا.